الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. سبحان الله، ما شاء الله، تبارك الله. الجمعة المبارك رمضان शरीफ आखिरी है जुम्मा। अल्लाह पाक दे करम दे नाल हुजूर दी रहमत दे सदके ورقة ما خلاص رقم واحد بعد قبل قفل الحرم انت يجي اخذ سجادة الحين خلاص. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة الدامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة الرفيعة وابعثه مقام محمودا الذي وعدت رزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين يا رحمة للعالمين أنت شفيع المذنبين أدرك لنا يوم الحزين فضل وجود والكرم فضل وجود والكرم يا رسول الله قرياري صلى الله عليه أخباري يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا سبحان اللہ سرکار بینی مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام جے سوہانی گھڑی چمکا ہے باقا چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں مصطفیٰ جان السلام علیکم یا اہل البقیع السلام علیکم یا اصحاب رسول اللہ السلام علیکم یا امہات المومنین السلام علیکم یا اہل بیت رسول اللہ السلام علیکم یا سید کائنات